النوت 9 الجديد والنوت 8 اللي صار له سنة، أي فيهم يستاهل الشراء؟ هل في فرق كبير بين الجوالين؟ وإذا تبغى تختار بينهم أي جوال لازم تختار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف. والنوت 9 تم الإعلان عنه وصار متوفر، وفي فرق شوي بينه وبين النوت 8، شوي بالنسبة لبعضنا، وأيضا فروقات كثيرة بالنسبة لقلة مننا، ولكن يظل اختيار صعب بين الاثنين، نوت 8 أو نوت 9. وأيضا إذا حطيت في بالك النوتات اللي قبل، لو تكلمنا عن النوت اف اي، تكلمنا عن النوت 5، هل هم ما زالوا يعتبروا موجودين في المعادلة ولا لا؟ المقارنة بالبداية حتكون بين النوت 8 والنوت 9، الفروقات بينهم، المزايا بينهم. ونبدأ أول شيء بسم الله بالتصميم والشاشة. التصميم والبناء نفس التصميم ونفس المواد، أبرز فرق هو مكان البصمة اللي انتقل إلى أسفل الكاميرا، كان جنبها صار أسفل الكاميرا. أيضا من ناحية الحواف، الشامفرينج، الفينيشينج، تم إضافة الحافة هذه اللي تعطيك إيحاء بأن النوت 9 أنحف من النوت 8، ولكن لا، النوت 9 أسمك لأن البطارية حتى أكبر. فهنا فكرة أنه تم إضافة هذه الحافة على أساس مسكة اليد تكون أفضل. أيضا فرق لا يكاد يذكر أن النوت 9 أقصر 2 ملم فقط، وفي نفس الوقت أعرض وأسمك 2 ملم وأثقل شوي، وهذا شيء ما حتلاحظه إلا لو حطيتهم جنب بعض وركزت بشكل جدا كبير. لا ننسى البطارية أكبر زي ما ذكرت قبل شوي، وممكن أيضا تفرق بينهم بسبب الألوان الجديدة، واللي منها الأزرق مع القلم الأصفر. إذا البطارية أعطتني سماكة أكثر، ولكن في اليد تحسه أنحف، وهذا بسبب التصميم. فشيء ذكي من سامسونج أنه قدروا يسووه، ويا ريت كل الأجهزة يحاولوا يحطون لنا بطارية أكبر، يصير بالفعل تعرف أنه نفسيا مرتاح، رغم أنه المعالجات الجديدة المفروض ما تتطلب الكم الكبير من البطاريات والزيادة اللي تعودنا عليها مع كل جيل للبطارية نفسها. الشاشة أيضا تقريبا نفس الشيء، مع فرق يكاد لا يذكر في حجم، بحيث أنه النوت 8 شاشته 6.3 والنوت 9 6.4. لا زالت الأبعاد نفسها 18.5 على 9، ومن نوع سوبر أموليد وبدقة كواد HD بلس. سطوعها يصل إلى 1200 نتس وهي الأعلى حاليا، وتحسن طفيف في أداء نسخة هذا العام مثل اللي صار مع الاس 8 والاس 9. المعالج والتخزين، الجهاز كعادة أجهزة سامسونج يجيب معالجين، سناب دراجون والإكسينوس. اللي يوصلنا هو الإكسينوس 9810 مع رام 6 جيجا بايت ومساحة تخزينية 128 جيجا بايت، أو رام 8 جيجا بايت مع ذاكرة عشوائية 512 جيجا بايت، وكلهم يدعمون ذاكرة خارجية تصل إلى 512 جيجا بايت. النوت 8 المعالج إكسينوس 8895 برام 6 جيجا بايت ومساحة تخزينية 64 إلى 256 جيجا بايت، والذاكرة الخارجية أيضا تدعم 512. فعندكم فرق المساحات تدبلت نوعا ما والذاكرة زادت. النوت 9 يتعامل مع البطارية بشكل أفضل لوجود الذكاء الصناعي. أيضا نظام التبريد الجديد أكبر من السابق 3 مرات، من المفترض أنه يقدم أداء أفضل ويساعد في الحفاظ على حرارة الجهاز، خصوصا في الأداء القوي. ولا ننسى أنهم استخدموا الكربون فايبر لمواد تبريد المائي، على عكس الكوبر النحاس اللي كان مستخدم في النسخة حقت النوت 8. وهذه أشياء ما حتلاحظها بعينك. ال 64 جيجا بايت كسعة في النوت 8 أبدا ما هي بكافية، ولكن لما تيجي لل 128 كفئة الأساسية، فئة الدخول حقت نفس النوت 9، هتلاقي 128 كافية جيدة جدا، بالذات مع وجود كارت الذاكرة ال 512 اللي أطلقوه، واللي أيضا المفروض يشتغل مع الجوال القديم، مفروض هذا الكلام لما نجرب تجربة فعلية. ولكن سعة ال 512 مع النوت 9، هنا نجي لفئة مرة محدودة من الناس اللي حيستفيدوا من هذه السعة، ومو كل الناس تحتاجها. ووضحت في فيديو سابق للأخبار، إذا ما تتابعها تابع القناة، سوي سبسكرايب وتابع الأخبار اللي تجي أول بأول، وذكرت أنه نظريا أشوف في 3 أسباب فقط اللي تخليني أخذ سعة ال 512 عن سعة ال 128. أول سبب لما أتكلم على أنا أحب أسجل فيديوهات 4K، أحب أحط ألعاب كثير، أحب أحط محتوى على الجوال، إذا الذاكرة التخزينية الداخلية حتفيدني أكثر من كرت الذاكرة. ال 4K يسجل بعدين ينقل على الكرت تلقائيا من الكاميرا، ولكن أنت تبغى تسوي محتوى وتعرف أنه عندك مساحة كبيرة. أو السبب الثاني استثمار ممتد، أنت بتدفع مبلغ عالي 4500 ريال وقت الإعلان، وهذا المبلغ المفروض أنه يعيش معك 3 سنين 4 سنين إلى هذه الدرجة. فهنا نقدر نقول أن المبلغ الاستثمار اللي هو 4500 ريال حوالي 1300 دولار، هذا شيء تقدر تشفع لنفسك أنك تدفعه. والسبب الثالث أنك تحصل على شيء مو عند غيرك، أنه عندك مساحة 512 داخلية تخزينية، فدائما تقول أنه عندي مساحة كافية.
وما تحتاج كرت الذاكرة. سعة التيرا معليش مو الحين، بعد 3-4 سنين يمكن سعة التيرا يصير نطلبها لفئة محدودة. فهنا نلاقي أن الأمور إلى الحين هذه السعة اللي هي 128 ممتازة لأي شخص يفكر أنه يشتري نوت 9. من أكثر الأمور اللي تفرق معانا في النوت 8 والنوت 9 أكيد الجهة الخلفية بوجود البصمة ووجود الكاميرات. أداء الكاميرا في النوت 9 بدون ما نبدأ بالتفاصيل أكيد أفضل، كنا اعتمدت على نفس الموديول اللي موجود في الجالكسي S9 بلس. هذا الجهاز اللي جاب بكاميرته كثير من التقييمات الممتازة، فإذا بالفعل الكاميرا هنا تستاهل. بس خلونا برضو نعرف لغة الأرقام ونتكلم فيها. النوت 9 زي النوت 8 من ناحية أنه يملك عدستين خلفية وبدقة 12 ميجا بكسل، لكن الفرق هنا أنه صرت تقدر تتحكم بفتحة العدسة مثل الاس 9 بلس. بعد ما كانت فتحة العدسة 1.7 و2.4 في النوت 8 صاروا 1.5 و2.4 و2.4. بكذا تقدر تتحكم أكثر بسحب الضوء والعزل، وهالشيء بيعطيك نتائج أفضل بكثير. ولا ننسى النتائج الخرافية اللي حصل عليها الاس 9 بلس، فأكيد هنا بتكون نفس النتائج مع إضافة الذكاء الصناعي للكاميرا، بحيث أنها تتعرف على هوية الشخص أو هوية الشيء بالأصح اللي أنت تبغى تصوره من منظر طبيعي، أكل أو سحاب، سماء، ليل، وهكذا، وبتعطيك أفضل وأنسب الإعدادات للمكان اللي تبغى تصوره. هنا تجربة الكاميرا الخلفية للنوت 8 وللنوت 9. زي ما انتم شايفين في فرق، في أفضلية للنوت 9 من ناحية سحب الإضاءة وأيضا من ناحية الاستابيليتي. وهنا تجربة الكاميرا الأمامية للجهازين، واللي يفترض أنهم تقريبا متقاربين. وأيضا لو تكلمنا على تصوير 4K فتحسن هنا في نسخة النوت 9. الكاميرا الأمامية ما تغيرت، ولا زالت الكاميرا تستخدم تقنية الدول بيكسل الممتازة جدا في سرعة الفوكس. القلم نفس المهام اللي تعودنا عليها في القلم السابق، لكن المميز هنا أن القلم الجديد صار يدعم البلوتوث، وهذا الشيء يسمح لك كمستخدم أنك تتعامل معه كريموت للتحكم. أنت تقدر لما تضغط على زر القلم ضغطة مطولة، الزر الجانبي وليس العلوي، أوكي، يمديك تفتح الكاميرا أو تقعد تضغط ضغطة وانت مشغل سلايدرات تنتقل بينهم، وفي حركات رايقة مضبطينها مع القلم. والقلم نفسه صار يشحن لما ينحط في جسم الجهاز، واستمر في الحصول على مقاومة الماء والغبار زي النسخة السابقة. إذا تغير القلم بشكل واضح، فصار القلم الجديد يعطي مهام أكثر، ولكن تظل نفس المعضلة اللي موجودة منور. مو كل الناس بتستخدم القلم، ولا كل الناس بتحتاج هذا القلم. الحين سامسونج سوت شيء أشوفه شيء جيد لحاجة كان جمهورها جدا ضئيل، ما كان لها جمهور كبير. نفس القلم حطت دائرة أكثر ومتسعة أكثر لمهام القلم، فما شملت فقط محبين التصميم والرسومات، بل أيضا أي واحد عنده نوت يحب ياخذ صورة. تمسك الجوال، تمسك القلم وتضغط الزر ضغطة مطولة، على طول بتشتغل عندك الكاميرا. شيء جيد. تعكس الكاميرا بضغطتين، تقلبها من الكاميرا الأمامية الكاميرا الخلفية بشكل مباشر، تقدر تاخذ صورة على طول. فزادت من دائرة استخدام القلم. بل أيضا اللي قاعد يتفرج يوتيوب حاط الجوال مثلا بعيد، خلي مثلا نجيب هذا شاحن موجود للمراجعة، فأنت تحط الجوال على الشاحن، تبغى توقف الفيديو تبغى تشغله من بعيد، تقدر بكل بساطة. حط سماعات لاسلكية، هذا الجوال ما قاعد تخلص بطاريته، محطوط شاحن لاسلكي، والقلم يقدر يسوي لك تشغيل وإيقاف للفيديو. ولو تطبيقات تدعم، وأيضا ال APK موجود على أساس المطورين يستغلوا القلم. الفكرة الأساسية دائرة استخدام القلم زادت في المهام، فشيء ذكي. القلم استخدامه كان جدا محدود، ما لها دائرة كبيرة. الحين لا، صار دائرة أكثر، أصلا صار في بلوتوث ويشحن وأشياء زي كذا. نوعا ما حركة ذكية لإحياء ما كان شبه ميت على النوت. فقط حي من محبين القلم والاستخدامات. استخدمه شخصيا، ولكن ما أقدر أقول أنه 10% من استخدامي للنوت للقلم أبدا، شيء بسيط من استخدامي للنوت للقلم. البطارية هذا من أحد أهم التغيرات. نتكلم على النوت 8 كان يمتلك بطارية 3300 ملي أمب، النوت 9 يمتلك 4000 ملي أمب ومعالج جديد. المعالج عشان بيستهلك طاقة أقل ويديرها بالAI، يدير البطارية نفسها، فالأمور المفروض أحسن. مزايا إضافية: الذكاء الصناعي يلعب دور مهم في النوت 9، يساعد في الحفاظ على تركيز المعالج على مختلف المهام والحفاظ على برودة الجهاز، وأيضا مهام للكاميرا وغيرها. يمكن من أهم المزايا الإضافية للنوت هي قطعة الدكس اللي تركب الجوال عليها وتستخدمها ككمبيوتر. في النوت 9 ما تحتاج هذه القطعة، فقط وصلة حقة USB Type-C إلى HDMI، والدكس نفسها كتقنية تم دمجها القطع حقتها داخل الجهاز. فهنا الدكس نيتف في نفس الجهاز وببساطة بالقطع.
القطعة هذه حتقدر تحول جوالك إلى ما يشبه الحاسب. ومقاومة الماء والغبار مستمرة بنفس المعيار IP68، والجهاز يمتلك تقنية Intelligent Scanning واللي تقدر من خلالها أنك تفتح الجوال من خلال بصمة الوجه والعين والإصبع مثل الموجودة في الS9 Plus، وهذا الشيء ما كان موجود اللي هو Intelligent Scan، يعني يدمج لك العين مع الوجه. والسبيكرز أكيد تحسين ملحوظ وصار ستيريو بدل المونو، وكمان تدعم تقنية الأوتومس للأصوات المحيطة. وهنا نتكلم على أشياء واضح أنها اختلفت عن النوت 8. لو رجعنا بالذاكرة لهذا الجوال، قلت لكم هذا الجوال الحين أي واحد من النوتس القديمين، هذا أوكي، هذا أي نوت موجود. كنا نتكلم أول على بطارية 1300 وشيء خرافي وحاجة مرة كويسة، ولكن النوت كسلسلة تظل سلسلة جميلة قاعدة تجي والابتكارات فيها قاعدة تستمر. شوف القلم إلى الحين، كان أصلا القلم، تشوف القلم الحالي وتشوف القديم تقول أصلا كيف تقبلنا القلم القديم هذا. فسلسلة النوت ما زالت في التطور ومستمرة. نوت 8 أو نوت 9 اعرف إذا أنت الصوت يفرق معك كصوت ستيريو أكيد نوت 9، إذا تفرق معك السعة التخزينية أكيد نوت 9، إذا يفرق معك بشكل جدا كبير أداء الجوال وتبغى استثمار ممتد مع أداء جوال يكرف بشكل جدا كبير أكيد حيكون نوت 9 ما حيكون نوت 8. ولكن إذا تكلمنا على السعر فهو سعر عالي، استثمار عالي. إذا أنت عندك نوت 8 ما ظنتي الأهمية ملحة عليك للترقية وهذا الخيار لك، ولكن يظل يمكن الجيل العاشر من النوت إذا كان في جيل عاشر حيكون هو الأنسب بالنسبة للترقية. أطمر الجيل زي ما دائما أقول. وأأكد أيضا النوت 8 ما زال جهاز قوي ممتاز أداء فعلا في كثير من النواحي. تحب التصوير يكون أكثر كتصوير ليلي، إذا النوت 9 فأسباب محددة هي اللي تشفع أنك تأخذ النوت 9 عن النوت 8. لا زال الجوالين هذول موجودين، خلنا نشيل هذا أساس ما حد يقول أوكي أي واحد. لا زال الجوالين هذول موجودين في السوق ولا زالوا يقدموا قيمة سوقية. أنت الحين بميزانيتك واحتياجاتك قرر أي جوالات النوت تحتاج. إذا ما تهمك الشاشة تبغى فيها الدخول وتبغى القلم تبغى الإمكانيات هذه اللي موجودة نوت FE. إذا تبغى أشياء متوسطة متزنة عندك النوت 8. إذا تبغى الأشياء الخارقة اللي تعطيك الأداء الأفضل، الكاميرا الأفضل، أيضا البطارية الأكبر والقلم اللي فيه مزايا يمكن تحتاجها، إذا النوت 9. نهاية الفيديو كل فيديو لا تفوتكم الفيديوهات القادمة لأنه من أهمها بإذن الله النوت 9 ضد الآيفون 10 آيفون إكس. هل فعليا حيقدر يفوز على الآيفون ولا لا؟ وإذا فاز إيش فرق الفوز هذا عن الفوز اللي سواه النوت 8 على الآيفون إكس؟ نهاية الفيديو كل فيديو. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.